سكس على التحدي صعب، لكن التحدي الأصعب وين؟ اللي راح يجي صعب يا جماعه، صعب زين ضايق 4 شهور. يسوونها يا وحوش زين طالبكم تحرجون. انت تقول صعب نوصل مليون صح ولا لا؟ يا اخي لو بغير هذه من عنده بوصل مليون قبل نهايه السنه. زين لو وصلت مليون قبل نهايه السنه يا جماعه بدنا التحدي صعب نوصل مليون صح ولا لا؟ يا اخي لو وصلت قبل نهايه 2020 كذا اعتبر سبسكرايب ارجوك يا جماعه. يا جماعه بدنا التحدي اللي عندنا مليون قبل نهايه السنه يصير هذا بس اقسم لك ابي تحدي اقوى. هذه النتفه ذي الجنة حلوة كثير. هاي الشيء الوحيد اللي بيفرق بينه وبين انت الصينيين. تقول صعب. محمد الموسم الثالث بدأ ترى، يلا السلام عندك. بلش محمد بلش انت طيب. السلام عندك دائما، يعني ايش معنى الموسم الثالث مغير؟ ما انت السلام عليكم. نبيها هذه. خليش يلا. ترى يعني زعلان على السكس، ترى كلها شعرتين شفناها خلاص. تطلع كلها حلقتين. انا فقدت ستايل روبرتو كارلوس، يمكن 6-7 سنوات ما غيرت ستايل. خلاص عاد يا ستايل ستيف اوستن بلش. السلام عليكم، اهلا وسهلا فيكم في برنامج تحدي المعلومات، اقوى برنامج معلومات في العالم. ورب الكعبة عما يسولون انه هذا هو الموسم الثالث وهذه هي الحلقة الأولى رسميا. محمد شو السالفه؟ انا البسوني الجاكيت هذه، انت انا ما في شعار هني بس مو فاهمه عدل صراحه. هذا يا جماعة اوكي، لا انا مو بجماعه، صح اني 200 بس انا واحد. لأنك ضعيف مستفز ورب الكعبة. كم مرة تقعد أتاك تايتن؟ شفت الحلقه الأولى؟ هجوم على العمالقة. شفت الحلقه الاولى وصحت في نهايتها. يا عفو خلي اعرف. الله بجمع، هذه فرقة الاستطلاع، هذا شعار فرقة الاستطلاع. لاحقين على التفاصيل لو سمحت، خلينا نرحب في الناس يعني ونقول لهم. طيب انت شو اللي لابسه هذا؟ شو اسمه؟ محمد يعني ما متبارك لي على المليون على الاقل في الحلقه الاولى. يا جماعة ما حصل معي الآن، وفقدت سكسوكتي بسبب إنه عبد الله وصل المليون قبل 3 أو 4 أيام من نهاية السنة الميلادية. صح والله، في الرمق الاخير وصلنا للمليون، فضلكم يعطيكم الصحه والعافيه. ورب الكعبة كنت أنا شبه فاقد الأمل. ليش عملتوا الريمونتادا هذه على نهاية السنة؟ مستفزين على نهاية السنة جبتوها. ولكن يا عبد الله هالمرة سكسوكتي طارت فدا المتابعين، ما عندي مشكلة. بس هل أنت مستعد للتحدي القادم؟ لا التحدي على المليونين مو براضي، لان اشكره بنوصل مليونين، مش التحدي السهل. أعشق ثقتك بنفسك والله. الله يجزاك خير. 3 مليون قبل نهاية العام الميلادي 2022. شو رأيك؟ 3 مليون والله رقم حلو صراحه. بس شو حيصير؟ لحيتك المصنفة من أجمل اللحى في الوطن العربي. انا اتحداك وبوافق، دليل اني انا واثق من شكلي بدون لحيه. اذا وصلنا 3 مليون اشيل لحيتي يلا. ترى على فكره انت ما تدري ايش؟ القطري او الخليجي لما تقول له تشيل شنبك لو 10 مليون ما يشيل. لحيه فعليك تبشر، اهم شيء الشنب يتم. سلم علي. سلم علي، اتفقنا رسمي. 3 مليون نو مور بيرد. 3 مليون نو مور. طيب يا عبد الله سؤال، هل في تغييرات في الموسم الثالث؟ شوف للامانه يعني مش مجامله في البرنامج، بس هو كامل متكامل، يعني اذا غيرت عليه اكثر ترى ممكن يطول اكثر او whatever. صحيح. لا ما في تغييرات جذريه، ولكن هو تغيير واحد. نعم اذا لعبنا انا ومحمد حجره ورقه مقص، الخسران هو اللي بيكذب في الحلقه. يعني سهلنا عليكم مهمه سؤال الحلقه، طبعا ما بنعيد موضوع الكذب كلكم تعرفون ان اللي يصيد الكذبه سهلنا عليه الموضوع، صار 50% اسهل. بس بتركز مع الشخص اللي خسر حجر ورقم مقص، هو اللي راح يكذب عليكم في معلومه. تركز في كل شيء، معلوماتنا كلها حلوه. قصدك اوكي تبحث عن الكذبه عند الشخص الفلاني. طبعا هذا يعتبر عقاب له، لان تخيل هو مجهز 5 معلومات جاي فيهم، ولما يخسر في حجره ورقه مقص مو بس ما راح يبلش، راح نشيل منه معلومه، راح هو يضطرنا يشيل معلومه. انا بنفسي هون، انا بنفسي. يعني معناته صارت $500 بدل 1000، لان الحين ما زالت $1000 يا جماعه. اللي بيصيد الكذبه يا جماعه رسميا راح يكسب $1000. توصل وين يا عبد الله؟ فوق اي ارض. احنا غلط فيها، فوق اي ارض وتحت اي سماء. وتحت اي سماء راح توصلك $1000 لعندك وين ما كنت. عندي تنويه وايد مهم. ايش هو يا عبد الله؟ وايد مهم والله العظيم انه وايد مهم. ايش هو؟ قول. اترجاكم جواب الحلقه، جواب الكذبه فقط في الانستغرام في كومنت فيديو الحلقه. ليش انا اقول هالكلام؟ وايد ناس تحط لي الجواب على الايميل، وايد ناس تحط لي الجواب على الدايركت مسج، وايد ناس توصل للواتساب عشان تكتب الجواب. يا شباب والله العظيم ما اشوف هالاشياء، هالمسجات كلها ما راح اخذ منها اي جواب ولا راح اعتمدها، فقط الجواب في كومنت الانستغرام على البوست المرفوع للحلقه. وعلى ذلك يا جماعه الفائز في الحلقه الخاصه اللي عملناها بعد الموسم الثاني، الحلقه الخاصه بقطر وانجازاتها، هذا هو الشخص الفائز $1000 رسميا. الف مبروك. الى الان منتظرين تفاعلكم العجيب مثل ما
سويته الموسم اللي قبل. هاشتاج تحدي المعلومات على تويتر يا جماعه، احلى المشاركات راح نحطها في نهايه الحلقه. طيب سؤال يا عبد الله، ليش اخترنا موضوع حلقه اليوم والحلقه الاولى من الموسم الثالث عن الانمي؟ عالم الانمي ايش دخله؟ ترى بصراحه عشانهم هم، ولا انا علي انا ما اخليها اول حلقه. يعني اول حلقه في الموسم لازم اطلع كاش ملبسيني جاكيت ضيق، ما اقدر شوف، ما اقدر امد يدي، ما اقدر، بينشق والله. طبعا يا عبد الله لا يمكن انكار انه عالم الانمي بات الان عالم متوسع ومنتشر بشكل رهيب. يا رجل لا يمكن انكار ان انزعجنا ما شاء الله بالمسجات، كميه المسجات اللي يحبون الانمي من الموسم الاول بيحكوا لنا اعملوا حلقه خاصه عن عالم الانمي. والله صح، من الموسم الاول الناس نبي حلقه عن الانمي. لا ودير بالك من كل الاعمار، صغار وكبار، رجال ونساء، ايش هذا؟ وانت ولم يا مدمن اتاك اون تايتن. لا دير بالك، انا مش اوتاكو، انا مش مدمن انمي. اوتاكو شو اكله هي ولا اللي هذول هم مدمنين زي هذاك، وين هذاك انا مش مدمنين، هذول المدمنين هم ما بيضيعوا ولا واحد، عارفين كل شيء. لا انا مش، وهذول اغلبهم بيتكلموا ياباني، بيكونوا بيعرفوا يحكوا ياباني، انا مش منهم. انا اوتاكو كرة قدم، نعم ربك صحيح، نعم صحيح نعم. شنو اوتاكو يعني؟ مدمن هو يعني ولا شو؟ انسان الله سبحانه وتعالى خلقه يعشق جسمه كيف؟ جسمه يعشق الانمي الياباني. طيب عبد الله، جاهز للمعركه التي بدات من الموسم الاول، حجر ورقه مقص، واللي بيفوز رسميا راح يبدا بالمعلومه الاولى، واللي بيخسر راح يمتحن الكذب اليوم. جاهز؟ قبل ما نبدا ايش بدك؟ ايش هذا؟ حبيت شريكي في الجريمه اليوم. هذا الانسان شفته، هذا اللي يسحبك سحب من الباب وقعدك في الكرسي. شفته موجود وفجاه اختفى وصرت انا مكانه. ايش في؟ شو اللي حصل؟ على بالك حال اي ميكي ثاني؟ ها ايش هذا؟ ماله هذا؟ هاي ترى عنده اذن واحده. انا ملاحظ، ركز. انا ملاحظ اذن بس خلاص انتهى الموضوع، اذن واحده يعني يسحبك وين ما كنت ويجيبك مكانه. خلاص باي باي، ثانك يو ميكي، ثانك يو. حجر ورقه مقص، مثل ما قلنا لكم اللي بيخسر هو اللي بيكذب اليوم. اكثر من شيء سهلها. حجر ورقه مقص. رانتو جاهز يا عبد الله؟ حجر ورقه مقص. انت ايتاتشي وعندك شرينجن وبتقرا حركاتي يا جبار. حجر ورقه مقص. معلومتي الاولى يا عبد الله جبار، وبها ساطلق هذا الموسم العنيف. متعني. لا يا اخي شوف، قدامك شخص ما يحب الانمي وايد عليه تابع ديث نوت. متعني. طيب يا عبد الله، في هذه المعلومه راح احكي لك كيف بدات صناعه الانمي. اقوى بدايه محمد، وانسب بدايه لهذه الحلقه. حبيت انك بديت بالبدايه. جميل جدا. في عام 1991 بدات صناعه الانمي في اليابان، ولكنه كان مكلف جدا، كثير غالي، وفي ذاك الوقت كانت اليابان جسمها صغير وهي بتصنع انمي مقارنه بامريكا الجباره. لا ما فهمت. يعني الانمي ما طلع من اليابان؟ طبعا من امريكا. ديزني، بتتذكر ديزني شو كانت تعمل في الوقت اللي كانت ديزني تتجبر بشخصياتها المشهوره مثل ميكي ماوس اللي جبته هذا اللي حلق لي. كان في ذاك الوقت اليابانيين بيروحوا الصبح بيزرعوا رز، وفي المساء بيفتحوا التلفزيون ليستمتعوا بالانيميشن الامريكي الجبار. يعني الفضل في تطور الانمي في اليابان يعود لشركة ديزني العملاقة اللي كان عندها كمية رهيبة من المهندسين والموهوبين والرسامين اللي قدروا يطوروا تقنيات رهيبة في الرسم والتحريك. في عام 1923 توقفت صناعة الانمي للصفر لانه صار في زلزال كبير في اقليم اسمه كانتو، فرسميا صغر جسم اليابان وما عرفوا يكملوا الانمي. وبعدين اجت الحرب العالمية الثانية في سنة 1939 انطلقت الحرب، امريكا دخلت ضد اليابان خسرت في الحرب، حتى عسكريين خسروا كمان عسكريا. اليابان خسرت عسكريا. جميل. فشو سوت الحكومة اليابانية؟ طلبت من صناع الكرتون والرسوم المتحركة ارجعوا لنا هيبة اليابان من خلال الكرتون. يعني سياسة اني استخدم الاعلام عندي عشان اقوي دولتي بعد امريكا ماشية عليه. طبعا هذه افلام هوليوود مثلا كل امريكا هي الفرق البطل 100% صح. انت بتتكلم كلام سليم. سلم علي. اوكي ان شاء الله. كلام جبار جدا. طبعا استخدام الاعلام نوع من انواع التاثير الفكري. محمد الموضوع فيه وايد تواريخ. نعم. متى تجبروا اليابانيين؟ متى؟ بعد ما انولد ابوي بسنه. سنة 63 عملوا مسلسل كرتوني اسمه استرو بوي. ولد هيك جبار بحب الخير لكل العالم والناس، وعنده قدرات جبارة لانه بشوف بالاشعة فوق السينية. تخيل، خارق للعادة والطبيعة. انه ياباني، انت قلت انه ياباني خارق للعالم. اوكي جبار عنده قدرات خارقه ورب الكعبه ويوحد شعوب العالم. في منتصف الستينات او قبل نهايه الستينات اجى في استوديو اسمه جيبلي وعمل بعض الاعمال الحلوه الجميله، ولكن ظل لحد الان انتشارها مش واسع سوى في اليابان. الى نهايه الثمانينات بدايه التسعينات أيوة. وصل الجبار العنيف العملاق مش انت الذي اخترق عالم الغرب واخترق امريكا واوروبا. ساسافر عبر الارض باحثا في كل مكان عن بوكيمون أداة الزمان. بوكيمون سأجمعها لنصرة الخير. كنت يصير قدام تلفزيون هذا. لدع الشر
وفعلا يا عبد الله بوكيمون انتشر انتشار النار في اخيرا العشير. قلت شيء انا اعرفه، دم. مو استرو بوي ما اعرف. في تلك اللحظة اليابان طغت وتجبرت، فردت عضلاتها، بتتذكرها وهي مسكينة صغيرة وجسمها صغير. بوكيمون. الآن أمريكا والشعب الأمريكي وأطفال الأمريكان عشقوا البوكيمون، عشقوا ذاب بيكاتشو كهربهم. كهرب أبوهم، لدرجة يا عبد الله لو تفتح أي قناة أمريكية في ذاك الوقت راح تلاقي البوكيمون قدامك، راح تشوف بيكاتشو عليه. مش بس هيك، لو عندك جهاز نينتندو غصب عنك في أمريكا بدك تشتري صراحة لعبة محمد البوكيمون. صراحة نعم. وايد تجبروا في موضوع البوكيمون. طبعاً. الفكرة وايد حلوة، الطريقة وايد اللي قلدوهم، انه يعني حيوان ويدخل داخل كورة وما ادري ايش وشكله ابداع. ولكن دائما الفضل يعود لأول ما بدأ الفكرة الجبارة هذه اللي هم اليابانيين في البوكيمون. بس محمد صراحة عندي سؤال، عندي سؤال. نعم. قبل ايام بوكيمون ابطال الديجيتال تخبر؟ نعم. كان في حب مش طبيعي للانمي، ولكن من الصغار. يعني نعم. فعلا كنا مجانين، بس يعني يمكن 5% من الكبار مجانين والاكثر صغار. نعم صحيح. مؤخرا حتى الكبار صاروا مجانين في الانمي، شو الموضوع؟ ممكن تسلم علي؟ سؤالك خرافي، سلم علي. في سنة 2013 الحكومة اليابانية أطلقت صندوق اسمه كول جابان. الحكومة مولت بنص مليار دولار، 500 مليون دولار لترويج الثقافة هذه، ماركتينج. ثقافة اليابان لكل دول العالم خارجيا. من تخيل الماركتينج، هذا تخيل. الصح. ولذلك صار يزور اليابان سنويا 40 مليون سائح سنويا زيادة بسبب هذا الصندوق اللي افتتحوه. تخيل. من هؤلاء؟ عشاق الأنمي، جايين يشوفوا شو هاليابان. شو حبيت والله، حبيت ان الموضوع وصل للرياليتي. نعم. ايش بورد التقييم هذا؟ بعد تدري يعني موسم جديد صار عندنا فلوس فشرينا بورد. ايش كم يا عبد الله؟ كأنه رسم 8. عدت؟ اشوف انا وايد واضح صراحه في الرسم، صح؟ اشوف 8.3. محمد هات قلبي. جاهز مو للمعلومه، لا جاهز للرد. تكلمت يا محمد في معلومتك الاولى شلون اليابانيين باقوا اي سرقوا. باقوا اي سرقوا. نعم. من الامريكان. نعم. معلومتي ايش فيها؟ عن ايش؟ شلون الامريكان صاروا يبوقون من اليابانيين. روعة عشان كمل. طبعا انت ركز معاي، انه كان في بوق بس احنا ما ندري عنه. ليش طيب؟ اذا الحين في ناس الى الان ما يدرون عنه، مع ان احنا في عصر السوشيال ميديا، ما بالك في التسعينات. كان في كان في بوق من ايام التسعينات بس احنا ما ندري عنه. امريكا الضخمة العملاقة الجبارة بتسرق من اليابان. بعطيك مثال نار بخليك تنصدم، سهل. وبخلي المتابعين ينصدمون. يا عفو الله، اعشق هذه المقدمات. لايون كينج. تخيل معي، ذا لايون كينج من الافلام اللي خلت شركه ديزني فوق ما هي متجبره تتجبر اكثر. طب اعطيني فرصة اني احكي السنة، لاني انا بعشق الثواني والتواريخ. 1900. 94 كان عمرك سنتين، شكراً. كان عمري 4 شكرا. مع مونديال امريكا 94. تخيل ان فيلم ذا لايون كينج مسروق من فيلم ياباني. رب الكعبة صاعقة، معلومة جبارة لا أعلم عنها البتة. صدمة يا محمد، أنا صدمت وأنا أقرأ. لا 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 لا. أنا أقول في قلبي لا تكفون إلا ذا لايون كينج، لا يا رجل، إلا سيمبا، إلا عمو سكار، إلا مفاسة، لا ما تقوليش إنه نفسه. إلا تيمور بومبا. حبايبي ذا لايون كينج اللي فيه شخصية سيمبا، يعني بالعربي سيمبا سنة كم طلع؟ 1994. كيمبا إيه؟ ذا وايت لايون سنة 1965. أنا يعني لا يعني لحظة شوي، البوق الغبي سيمبا سموه جيمس على الأقل. أنا عمال بدي أي شيء، أي اسم أنا ثاني. مسعوق من التاريخ إنه 29 سنة الفرق، ومسعوق من الاسم إنه كيمبا. تخيل اسمع شلون انفضحوا مرة ثانية، يعني مو بس الاسم، هم لحين ينكرون. قال لك لا سيمبا، احنا مختارين سيمبا. اصبر، تخيل معاي ان ممثل شخصية سيمبا في ذا لايون كينج اللي اسمه ماثيو برودريك، أيوة اللي مثل وش هو الحين شخصية سيمبا. حلو. تدري ايش قال؟ هو ايش قال في التصريح؟ شو حكى؟ قال انا يوم مثلت الدور او يوم قريت النص أيوة. كان على بالي انهم يقصدون كيمبا، لاني انا شايف وانا صغير هو يقول فضحهم. تخيل، فضحهم رسميا. ايه يقول انا كان على بالي يقصدون كيمبا ذا وايت لايون اللي هو الياباني، لانه يقول انا تابعته وانا صغير انا عارف. فيقول مستحيل تشابه الاسماء ومستحيل تشابه الشخصيات بين الشخصيتين. طبعا الشركه اللي سوت كيمبا أيوة اللي هي شركه اسمها تيزوكا أيوة. زعلت وعصبت المفروض أن نطالب يا بحقها. عمي انطوى الملف وراح ماش. بكمل لك. هات. انا بلشت بالبوق العوده، ها كيمبا سيمبا البوق العوده. حلو. فيلم بلاك سوان معروف، البجعة السوداء. مسروق من فيلم بس انمي. أيوة. يعني انمي مش مسلسل. نعم. فيلم انمي اسمه بيرفكت بلو سنه 1997. بلاك سوان متى؟ 2010. 13 سنة. نعم رسميا. صدمه اخيره بس، هات. كريستوفر نولان. لا أرجوك إلا هذا. قوي نحبه كلنا. إلا هذا أرجوك توقف. قوي. في فيلم ياباني في 2006 اسمه بابريكا، المخرج الجبار
اقتبس فكرة فيلم انسبشن انسبشن 2010. 2010 اللي عز اكل راسي فيه. ايوه، نفس مشهد اللوح الزجاجي خبره العظيم هذه اللي العجيب، ونفس مشهد المطاردة اللي صار في ممر الفندق. يعني مشهد الممر في انسبشن لو مشهد فتحت الممر الحين حاطين التيم، الحين قاعد يشوفون الناس. لو فتحته في فيلم بابريكا رسميا تخيل تخيل. لحظة في رسميا اعادة ازيدك بعد واحد شوي. هات يا عبد شوي احب صدماتك. صدمتني كثير. ما انت خلصني. شو ذا كمان؟ ماتريكس. ماله ذا ماتريكس كمان يا عمي؟ ماله كتير لونه اخضر. ماخوذ من فيلم ياباني اسمه جوست ان ذا شيل. لا اله الا الله. خلاص يا امريكان، لا اله الا الله. طغيتوا في البوق. اي في السرقه. يلا يا يا محمد قيمني. الان بسم الله الرحمن الرحيم راح اقيم معلومه عبد الله يا جماعه. بسم الله. لا لن تقيم يرى شيء. جاكيتي، انا ادري انه ثلاثة بس لا، يعني لا. قيم معلومتي. انا قيمت يا قلبي. تفضل. حلو، بسم خلصت؟ الله الرحمن الرحيم وعلى الله الاتكال. على كاميرتك طال عمرك، حطها على كاميرتك اشوف. نورها. انا ما قلت قاعد اعطني رقم مميز. طيب قبل ما نبدا بالمعلومه الثانيه خلكم معنا شوي ورجع. احنا في الحزم، تحديدا في محل رزة، الراعي الماسي لتحدي المعلومات الموسم الثالث. كان ودي البس ثوب لان المحل مختص بالمستلزمات الرجاليه للشخص الخليجي، بس ما قدرت. يمكن شفتوا قصه الكسر في الستوري. المهم، في عده اقسام تخص الرجل، مثلا المسابيح والاحجار الكريمه، النعل الله يعزكم، اختر الشال، ملابس الداخليه للرجل، العود، العطورات، النظارات، الساعات، جميع البراندات الفخمه اللي مختصه في المستلزمات الرجاليه كلها في محل واحد، رزة في الحزم. تخيل يا عبد الله كم عدد الانميات التي تنتجها اليابان سنويا. ايش كم عددهم؟ يعني كم يعني كم تقريبا في السنه؟ كم بدعت احس انك اخذت كم عنوان انا أنمي؟ في خاطري اني اجيبه. كم؟ يلا ارمي رقم. كم انمي؟ 7 في السنه الواحده. في السنة. 7 8 9. اوكي اذا وتخيل انه ببالغ. كل واحد بعدين بيصير له اجزاء. ايوه اذا ببالغ. بالغ. تفضل. كم انمي جديد؟ جديد في السنه 12. سلم علي. رسميا ضرب 20. لا تسوي محمد في السنه 200 عمل انمي سنويا تنتج اليابان، ما يتطلب رسامين محترفين يشتغلوا. بس في ازمه يا عمي، اعمال كثيره وقليلين الرسامين المحترفين الجبابره، ما يضطر الشباب المتحمسين ورسامين شاطرين انهم يشتغلوا بعمل مستقل اللي هم يسموه الفريلانس. ولكن هذه الشركات تخضعهم لأجواء وظروف عمل صعبة جدا جدا جدا، رسميا تقتلهم قتل. يعني عبد الله أنا وياك قاعدين نحضر أتاك أون تايتن ومستمتعين. أتاك أون تايتن خليني أضرب فيه المثال، أو ون بيس مثلا، نستمتع وبننتظر الحلقة أسبوعيا وجايبين كاسة الشاي وحاطينها جنة، ولا تعلم أنه في هذه اللحظة أحد الرسامين ممكن يكون انتحر في هذه اللحظة من التعب الرهيب. وراح أحكي لك الآن بالساعات وبالدليل وردها علي إن استطعت. ماد هاوس هو الاستوديو اللي انتج ديث نوت. تعرفون هذا الاستوديو شو بيعمل في موظفيه؟ الان راح تكره ديث نوت، واللي عملوا ديث نوت. بتعرف انه ماد هاوس بتخلي موظفينها يشتغلوا 400 ساعه في الشهر، ما يعني 14 ساعه يوميا. طيب بتعرف انه احد الموظفين حكى انه بنشتغل شغل ال3 شهور بنشتغله في شهر واحد. طيب بتعرف انه احيانا بيخلوا موظفينهم يشتغلوا 5 أسابيع مستمره من دون اجازات، ما في ويكند، ما في استراحات. يعني الموظفين رسميا بيناموا في الدوام. في يوم من الايام واحد من الموظفين خلاص تعب رسميا، خلص 5 أسابيع، ما في راحه ما في شيء، اوكي هو الان خلص صح. طلع من الدوام رسميا وقع، سقط صريع. اخذوه على المستشفى. شو تم تشخيصه؟ ايش فيه؟ انهيار عصبي واضطراب عقلي. قالوا له ايش فيه؟ مالك ايش فيه؟ قاموا يعالجوه. خلص عالجوه. قالوا طيب يلا هات فلوس. دفع عليه فلوس، الشركة لم تدفع له شيء، أخذ إجازة يوم واحد، إجازة مرضية يوم واحد، وهو الذي يتكفل بعلاجه. إيش هذا الكلام؟ ماد هاوس أنت بتعبها. أنا آسف بس ترى كلامك ممكن يكره الناس في العقلية اليابانية بشكل عام، إذا هالشيء موجود في شركاتهم. كلام قوي، كمل أنا مستمتع. ألا تعلم يا عبد الله إنه الياباني عندهم تقديس عبادة للعمل والشغل، وذلك دائما بقول كوكب اليابان. دائما نرجع كوكب اليابان. مسلسل انمي شهير اسمه ناروتو، منه انت هذا الجاكيت اللي ناروتو لبسوني زين. وبليتش كمان، هذا برضه واحد ثاني برضه كانوا يتابعون الناس بيعشقوه بليتش. في احد الرسامين اللي كانوا يشتغلوا في يوم من الايام قال لهم يا شباب اسمحوا لي بدي اروح اخذ غفوه بسيطه، بدي يرتاح، بده يريح جسمه. الرجل قرر انه يريح جسمه. من حقه والله. نعم. ما قام. ايش؟ ما قام يعني ما قام. نعم. ايش رايك وانا ترجمته خليجي هالمره؟ نعم ما قام. انزين. مات. في مراسم الدفن خلاص دفنوا اوكي دفنوا. عملوا مقابلات مع اصحابه قالوا ورب الكعبه انه الشركه كلفته بمهام وقتل الكلاب السود في ليله حمراء لظروف العمل الصعبه اللي كانوا حاطينه فيها. معقوله ما يبون يتحركون الدوله يعني ولا ايش؟ ما فهمت. والله مساكين يا عبد الله، احنا بنمزح وبنضحك يا جماعه، نعم صحيح، ولكن هم بيتعبوا وبيعملوا وبيسووا واحنا بناخذ متعه. اصدمك؟ اقول لك ليش مساكين؟ ليش؟ بعد ما قيمك اسمع معلومتي. تمتعني.
التقييم هات. للمعلومة السوداوية اللي كلها موت. يا الله يا عبد الله، مش النية هيك، الفكرة انه بنثقف الناس في عالم الانمي يا عمي. له وجوه جميلة وله وجوه سوداء. والله ما شفتك شو قيمت. بسم الله، يا رب تكوني كويس وانصفت. اوف والله انصف. طبعا انا متاكد يا محمد ان انت تخبر يوم شرحت عن الانمي وان الناس حبوا الانمي وفي ناس كانوا يسافرون اليابان علشان الانمي، صحيح. فانا متاكد ان في ناس حبوا من كثر ما حبوا الانمي، من كثر ما حبوه حبوا انهم يصيرون رسامين انمي مثلا. لكل واحد خاطر يصير رسام انمي، ترى وظيفه رسم الانمي ليست وظيفه الاحلام. اسمع معي ليش. اولا مثل ما قال محمد طبعا في معلومته الثانيه، شلون هم يذبحون موظفينهم شغل لين وصلوا مرحله ان بعضهم انتحروا. استنزاف قاتل. بعد كل هالتعب ممكن الناس تتساءل الحين، تقول لحظه شوي، يذبحونهم في الشغل، زين معاشاتهم كم؟ هاي اكيد يقبض له 50,000 دولار يمكن في الشهر، ولا ايش السالفه يعني؟ ليش وايد يعني وايد يشتغل هو، صح؟ خير ان بعضهم معاشهم يكادوا ان يصل الى 200 دولار في الشهر، 200 دولار في الشهر، مع ان للعلم ارباح الانمي السنويه تصل الى 22 مليار دولار. ومع العلم ان اليابان دولة غالية مش رخيصة، واللي راح اليابان يعرف هالشيء. معناته الكبار المسكين هذه الاستوديوهات بتجبروا والموظفين المساكين ماكلين هوا. بالضبط. خل ادخل في تفاصيل شوي محمد. أيوة. شوي. تعرف كم ياخذون على الرسمة؟ رسمة واحدة. اوكي، مشهد رسمة مشهد. رسمة مشهد. نعم، وبعدين المشهد اصلا هو عبارة عن رسمات متحركة. ايوه. 200 ين يعني كم؟ نحسبها شوي. اليابان. اقل من 2 دولار. ترى شيء يعتبر حلو لو مثلا رسم 200 رسمة في اليوم. ليش هو بيقدر يرسم 200 رسمة باليوم؟ لا طبعا، لان الرسمة الواحدة تاخذ معاه تقريبا ساعتين. لا اله الا الله. الرسمة الساعة بدولار؟ محبين الانمي ويمكن انت منهم، تعرف ان رسم الانمي فيه تفاصيل اوفر، لانه واقعي، بمثل واقعية اكثر بوايد من الكرتون برا. سبونج بوب ترى مربع عينين، تخيل اسفنجة. توم وجيري سهل. صحيح. الانمي فيه تفاصيل، انت متخيل التعب اللي يتعبونه مقابل ايش؟ عفو الله، الرسمة بتاخذ معاه ساعتين وبياخذ عليها دولارين. تعال خليني اقول لك المتوسط يا محمد، متوسط المعاشات عندهم. ليش قاعد اقول لك المتوسط؟ لان اكيد وايد ناس الحين يمكن بيجي في بالهم ايش دعوه يعني كلهم يستلمون هالرقم البسيط مثلا. لا طبعا يا محمد، انا قلت لك بعضهم يستلمون 200 دولار في الشهر، بس في بعضهم فنانين بس يعني خطيرين. يبسطني انه بياخذوا كثير، كثير بصراحه مش كثير يعني للامانه. يعني اذا كانت اعمارهم في العشرين وصلوا الى 1166 دولار في الشهر. هذا فنان الحين، ركز، هذا فنان عمرها في العشرينات، تو صغير. اما اذا عمره فوق ال30 وهذه يعني شنو مايسترو، يعطيك يرسم هالشكل، ها يمكن هو فنان يرسم هالشكل. ها كم ياخذ هذه؟ هذا كم يبسطني انه بياخذ كثير، بياخذ كثير. ياخذ 2750 دولار في الشهر. شباب لا انتم مستوعبين ولا مو مستوعبين؟ ترى انا قاعد اتكلم عن شخص وايد فنان، شخص يعني ممكن دولة ثانية تطلبه وتعطيه سكن وسيارة. انت معاي ولا لا؟ انت معاي؟ ترى المعاش اللي قاعد اقوله انت معاش قليل يا شباب، قليل على شخص فنان. انت ابدعت في كلمه قلتها لما توجهت لكاميرتك، قلت العمل في الانمي او في رسم الانمي ليست مهنه الاحلام. صح. انت الان لخصتها تماما، ابدعت. سي عبد الله ارجوك عشان افهم الموضوع 100% واعمل مقارنه لطيفه في راسي وافهم الموضوع. هذا اللي بياخذوا في اليابان، طيب عند الغرب سؤال حلو، عند الغرب شو بياخذ عشان افهم المقارنه؟ اي واحد في امريكا مثلا. حلو مثلا رسام الرسوم المتحركه في امريكا، ايوه طبعا اتكلم عن الشاطر فيهم، ياخذ تقريبا 5500 دولار في الشهر، 5 أضعاف تقريبا. تخيل. ولو انه ممكن البعض يشوف انه زين مو بوايد، بعد الرقم مش وايد خطير. بس انت شايف اللي في اليابان كم ياخذ؟ وانت ارجع واقول لك اليابان اغلى. اليابان الحياه في اليابان اغلى من امريكا، 16% تقريبا. تخيل في اغلب المواد. وفقا لهذه الاحصائيات اللي انا قلت لك عنها، يعتبر رسام الانمي للاسف تحت خط الفقر. شو هذا الكلام المرعب اللي طلع من تمك في المعلومه؟ ترى على فكره ممكن البعض على باله ان المعلومه هذه بتخلي الناس يكشون من الانمي، لا بالعكس، يمكن يحب الانمي اكثر. ان اللي قاعد يرسم يقدر عمله، يقدر شغله. هدفه الاساسي هو الشغف. مسكين والله. علشان كذي انا اقول لكم انتم يا محبين الانمي، خلاص قرصنه، بلاش قرصنه، وقفوا قرصنه شوي. ترى الناس تتعب ومعاشاتها قليله يا ناس. انا لاحظت يا عبد الله شيء، معلومتك تكميليه لمعلومتي. انت كم اعطيتني؟ بس انا دخلت اسكت. انت كم اعطيتني؟ 7.9. ولو ان 9 شكلها 2، بس 2 ولا 9؟ حبيت العب فيها شوي. لا 2 ولا 9؟ 9 والله؟ يا والله على بالي 2. لا. شكرا.
معلومتي هذه يا عبد الله عن العملاق الضخم العنيف أعشقه والله، وكل من يتابع الأنمي عاشقه. إننا نتكلم عن الضخم أتاك أون تايتن، الهجوم على العمالقة. شينجيكي نو كيوجين. بالله زبطوا لي أنا مش دائما بظبطها. شو بتحكوا؟ أيوه أنت شينجيكي نو كيوجين. عاشق والله. الكولوسال تايتن صح؟ هذا يا عبد الله العملاق الضخم الكولوسال تايتن، ارتفاعه 60 متر عن الأرض، يعني أكثر من مسبح أولمبي. أتاك أون تايتن يا عبد الله لو بدي أتكلم عنه حلقة كاملة وفي حقه. طبعا بس للامانه انا ما تابعت اتاك اون تايتن، لكن كل اللي حولي اخواني وربعي يتابعون اتاك اون تايتن. هذا العمل يا عبد الله كل من يقول لك انه الانمي للاطفال مباشره اعطيه اتاك اون تايتن واجبره يتابعه، نعم. راح يرجع عشان يغير رايه. راح يرجع خاضع وهو متفق تماما انه صراحه انا احترم هذا العمل استثنائي. من محبين الناس اللي يفهمون اساسا. هذا العمل يا عبد الله ما عنده اي موسم تقييمه اقل من 9 من 10 على IMDb. عمل نقله نوعيه في عالم الانمي تماما. هذا العمل لو بدنا نتكلم عنه عن ايش بدنا نتكلم بالضبط؟ نتكلم عن قوه الفكره ولا الاسلوب ولا الاحداث ولا الرسمات ولا الشخصيات ولا ايش؟ الفلسفه اللي فيه رهيب، عمل رهيب جدا جدا، طغى وتجبر، عنيف للغايه. اول شيء يا عبد الله بدك تعرفوا انه هذا الانمي مش مخصص للاطفال. حلو؟ الحوارات جزله وقويه ومحترفه للغايه، لدرجه انك ممكن تضطر انك تعيد لتفهم شو بيحكوا. اذا فعلا مش الاطفال، اذا كيف بيحكوا الانمي للاطفال؟ ثم في عنف رهيب، ولذلك الصين حضرته في عام 2015 هو وديث نوت بالمناسبه. مؤلف وكاتب اتاك اون تايتن اسمه هاجمي ايساياما تلقى اكثر من 1000 تهديد بالقتل بسبب هذا العمل الجبار اللي عمله. خليني اكمل لك معلومات عن هذا العمل الخارق. طبعا يا عبد الله بتعرف انه اي انمي له مانجا في البدايه، يعني المجلد المكتوب فيه القصه المصوره، صحيح؟ إيه. هذا العمل اتاك اون تايتن باع اكثر من 100 مليون نسخه للمانجا تبعته. جميل؟ لدرجه انه كسر احتكار انمي اخر مكسر الدنيا له عشاق، سيطر لمده 5 سنوات وكان الاكثر مبيعا. موباي ناروتو؟ لا، ون بيس كان الاكثر مبيعا، المانجا تبعته الاكثر مبيعا، 5 سنوات بتصدر وبتجبر. جاء الجبار اتاك اون تايتن وتصدر بمبيعات فوق ال 100 مليون نسخه للمانجا تبعته. انت عارف يا عبد الله متى باعوا ال 100 مليون؟ في سنه 2014 في شهر 12. اذا خذ المعلومه الجباره، 2014 اليوم شو هل تعلم انه الحلقه الاولى عرضت في 2013 في شهر 9؟ سنه وشوي كانوا مبيعين 100 مليون نسخه للمانجا، لانها المانجا اصلا موجوده من زمان، بس الناس متى عشقت المانجا ولا حستها وراحت تتابعها؟ يوم نزل بعد ما نزل المسلسل. طيب تعال احكي لك عن فكره اتاك اون تايتن من وين استلهمها ايساياما. بطل العمل ايرين، الولد الصغير اللي بيكبر في الموسم، هاي عارفه لاني شفت الحلقه الاولى أنا. بالضبط. إيه؟ يمثل تماما شخصيه ايساياما في طفولته. الكاتب الكاتب ايرين حسب المسلسل عايش في مدينه تلفها الاسوار. كاتب المسلسل ايساياما كان يعيش في مدينه تلفها الجبال. ايرين في المسلسل حابب يعرف ما وراء البحار، ايساياما صاحبنا الكاتب كان حابب يعرف ماذا وراء الجبال. العمالقه يا عبد الله انت شفتهم في الحلقه الاولى، انت حضرت حلقه واحده صح؟ إيه؟ كيف كان شكل العمالقه؟ اكثر من حلقه هايمين على وجوههم صح، بيمشوا هيك صح؟ لا هذا جبار وعارف شو بيعمل. هذا جبار واضح اني ما اتابع. هذا جبار وعارف شو بيعمل. بل يعني هاي جسم وضخامه مخ. بديش احرق عليك، ليش هذا قوي عنيف، هذا ابو راس جبار، راس ذكي. راسه ذكي بالضبط، انا ذكي جدا. اما بقيه العمالقه هيك هايمين بيمشوا هيك سكرانين. كاني قلت سكرانين. نعم. ايساياما استوحى فكره مشية العمالقة لما كان يشوفه وهو صغير، كان يشوف الناس لما يطلعوا من البارات وهم سكرانين. فهمت كيف؟ يكادوا يهيموا على وجوههم. فهمت علي كيف؟ وهو صغير كان يحاول يحكي معاهم ما يفهموا عليه، ما عاجز عن التواصل معهم، وبالتالي خلى العمالقة ما حد قادر يتواصل معهم، ما بيفهموا. اكل بس. شفت يا عبد الله المدينة المحشورة داخل الاسوار؟ على فكرة الكاتب ايساياما جايبها من مدينة حقيقة في المانيا اسمها نوردلينغن. هاي المدينة عمرها اكثر من 1000 سنة وتحيط بها الجدران من كل مكان. ويا عبد الله الشخصيات في مسلسل اتاك اون تايتن كذلك مستوحاة من شخصيات حقيقة موجودة في واقعنا، وانا وياك بنعرف بعضهم. لحظه شوي، في يا عبد الله عملاق بيظهر في الحلقه الاولى الى جانب هذا، بدخل بدمر مدينه. ما في حلقه ابدا، موجود في الحلقه الاولى، بقول لك في الحلقه الاولى. أوكي. عملاق مدرع بيدخل بيكسر وبيدخل مع هذا الجبار اسمه العملاق المدرع. بتعرف الكاتب ايساياما استوحى من مين؟ من شخصيه كلياتنا بنعرفها، مصارع في WWE. إذا يتكلم عن بروك ليزنر مولد 1977. والله قول والله تتكلم جد، بالله بحكي جد والله، ترى هاي المعلومه حلوه جباره. يعني احب بروك ليزنر طبعا، جبار امريكي مولد 77. طيب مما يميز يا عبد الله هذا العمل الخارق هو الرسم الرهيب اللي فيه. فعلا الرسم فيه مختلف عن اي انمي اخر. ما سالت حالك ليش ليش محمد ليش قوي؟ ليش انت كنت قوي كثير؟ لانه يا عبد الله ما يصرف على هذا العمل في الحلقه الواحده سمعني فلوس، ابي اسمع ارقام. نعم، ضعف ما يصرف على اي عمل اخر. يعني متوسط ما يكلفه اي عمل في اليابان الحلقه الواحده تكلف $100,000 الحلقه الواحده. للحلقه الواحده هذا المتوسط. هذا العمل تكلف الحلقه الواحده فيه $200,000.
لانه اي رسمه في اتاك اون تايتن ضعف عدد الفريمز عن اي عمل اخر. يعني متخيل عدد الرسمات في الثانيه الواحده كم رسمه برسموا؟ طبعا يا عبد الله انا بدي اتوقف لهون عن اتاك اون تايتن لاني عارف اني لو كملت راح اجيب العيد وراح احرق، وانا ارفض الحرق. اوعى. انا بس بدي الناس بعد ما يسمعوا هذا الكلام مني ينطلقوا مباشره ليتابعوا طبعا منصات اللي بتعرضوا بشكل حصري وحقيقي يعني موثق كثيره جدا. اشتركوا في اي وحده واحضروا هذا العمل الخارق. ما بدي احكي اكثر من هيك، ولكن اللي سمعته يكفيك لتعرف انه هذا عمل استثنائي في عالم الانمي. احنا نسميه عمل متعوب عليه. عمل متعوب عليه واستثنائي في عالم الانمي، وبصرفه من افضل ما انتجت البشريه في عالم الانترتينمنت او الترفيه. نعم. يعني انتم مش في عالم الانمي؟ لا مش في الانمي هو رقم واحد خالص. انا بالنسبه لي هو خالص في الانمي رقم واحد على الاطلاق خلاص. بس في عالم الترفيه بشكل عام اللي لما نتكلم هيك على الترفيه بنحكي عن المسلسلات وعن الافلام والاغاني والرياضه وما الى ذلك. هذا العمل من افضل ما انتج على الاطلاق. الكلمه هذه اللي بتخليهم يروحون يشوفون. نعم، وهذا انا مسؤول عنها يعني حاسبوني عليها. يلا نقيمك الحين. قيم حبيبي، اعطيني اياه وقيم. يلا راسه يسعد راسه. بل سحب القلم يا رب. طلع شوف كم جبت رقم 8. عاد معلومتي هذه يا محمد، تعرفني انا احب افصفصها شوي، وايد احب انا السوالف هذه. من اللي هي مصاري ولا ايش؟ الله يجزاك خير، سلم عليك. الناس تعشق مو بالمصاري، الارقام تبي تسمع. اكثر الانميات تحقيقا للارباح. هات بسطنا وعلمنا. خبر في معلومتي مالت الاجور، قلت لك كم يطلعون في السنه تقريبا. نعم. الانمي سوق الانمي السوق هذه في السنه كم؟ نعم صحيح. 22 تقريبا 22 مليار دولار. نعم. المتوقع مع حلول سنة 2030 يصل سوق الانمي وقوته إلى 48 مليار دولار. اكثر من الضعف. ايش هذا الكلام المرعب اللي بيطلع من تبك في هي اللقطه؟ شنو سبب هاي الارباح المخيفه؟ طبعا ان تحدي المعلومات سووا حلقه عن الانمي. طبعا يعني هاي 2 مليار بوم بوم بس شيء بوم بوم بوم. السبب الثاني اللي هو ان الغرب عشقوا الانمي، حبوا الانمي، تعلقوا فيه رسمي. الغرب بس وانتم بعد. هذا قام يتكلم ياباني. خل اقول لك عن اكثر الافلام تحقيقا للارباح في شباك التذاكر، بوكس اوفيس. افلام انمي بس شباك تذاكر، ما بتكلم عن فيجرز ومنتجات. والحين خذ على قولتك بس لخلك افلام ورا بعض. ايه بعطيك افلام ورا بعض. كم جابت في شباك تذاكر في البوكس اوفيس؟ ايراداتها حلو. فيلم ديمون سلاير ماله اكثر من 500 مليون دولار. يا عفو الله، ايش قاعدين تحكوا انتوا يا جماعه؟ فيلم سبيريتد اواي ماله هذا كمان 395 مليون دولار. جسمه قوي. ارقام ارمي لك اياها ورا بعض الحين. اسمع فيلم يور نيم 380 مليون. اعطيتك الافلام صح؟ اسمع المسلسلات شوي. هات. ايش تتوقع اكثر مسلسل انمي في التاريخ دخل ارباح؟ اتوقع ون بيس او ديتكتيف كونان، المفروض محقق كونان، لانه هذول استمروا 1000 حلقه ولا كم ما بعرف. يعني ما تتوقع هاي اللي لبسونه اياه لمقاس اكسس مول؟ والله صحيح ناروتو برضه بعرف. ناروتو صح؟ لا ما اظن ناروتو. هل ممكن انك تقيسها على عدد حلقاته مثلا؟ اتوقع اذا اضفنا لها النجاح. فانا تكلمت لما قلت لك ون بيس نجاح بالاضافه لعدد حلقات رهيب، فالمفروض انك تحكي لي ون بيس. اظن بوكيمون يا محمد. صح بوكيمون اليوم. بوكيمون اللي لو تسال ابوك يعرفه، لو تسال اختك الصغيره تعرفه، لو تسال عمتك تعرفه، لو تسال الشغاله بالبيت تعرفه. لليوم بينتج، لليوم بيطلع الانتاجات الجديده. لهذا خليك جاهز على قولتك اربطوها يا شباب. ايش في شو لان الرقم اللي راح اقوله وايد ممتع. متخيل الرقم اللي بقوله؟ يعني متخيل بوكيمون شفناه وين؟ شفناه في العاب الجيم بوي، شفناه في العاب سوني، شفناه في كل مكان. شفنا بيكاتشو، شفناه على مخده عندنا في البيت في عليه رسم بيكاتشو. هاي محسوب بعد الرقم اللي بقوله الحين 99 مليار دولار. مليار؟ ما بقى شيء، اشتري مخدتين يوصل 100. تعرف شو مليار؟ تعرف شو يعني؟ حافظها من الموسم الاول. تعرف شو يعني مليار؟ لا عارف. يحطوا لك الاصفار فوق التيم. تعرف شو يعني؟ اي مليار وايد في اصفار صح؟ 99 مليار هاي ميزانية دول يا شيخ. تعرف شو 99 مليار؟ هلا قول لي بعد كم العب عشان اصفق لك بوكيمون. يعني 30 مكوك فضائي. لا اله الا الله، خلعك حلقة الفضاء. المكوك الفضائي 3 مليار. وخذ مني لك بوكي. قبل الصيني لك بوكيمون. سأجمعها الآن. مو سأجمعها، وربي سأجمعها الآن. 99 مليار. قيمني ودلعني بوكيمون. سأحسبها الآن. بوكيمون. ايش فيها البوينت راح فوق عشان حبة خوف. حلو ثانك يو مشكور. طيب عبد الرحمن، انت جاي تبدا باستفسار لطيف وجميل وغريب. ليش احنا العرب ما ننتج انمي ونعمل مسلسلات للكرتون الخاصه بنا؟ ليش بناخذ ثقافتهم وبناخذ اللي هم بيعملوه وبنجيبه لعنا وبندبلجه؟ نعم، فنانين في الدبلجه خلينا نقول. نعم، يعني اطفالنا بدل ما يتربوا على ثقافه اليابان يتربوا على ثقافتنا احنا. لانه العلم ماذا يقول يا عبد الله؟ 90% من ثقافه الاطفال
يستنبطوها من الرسوم الكرتون اللي بيتابعوه. هاي كلام خطير ترى. نعم حقيقة. يعني لازم الناس يبدون يحسبون عيالهم شنو يتابعون. الرقابة. واخي عبد الله، بتعرف كمية المعلومات اللي بتنافي ثقافتنا احنا العرب والمسلمين الموجودة في الانمي الياباني. الياباني المفروض انه نظيف يعني وزين. اخ لو علمت ما اعلم. يمكن يا عبد الله بتشوفه نظيف. انا اشوفه نظيف يعني مو صحيح شيء صحيح يعني. صحيح. هن الشكر لمين؟ لشركات الدبلجة العربية الجبارة اللي تقطع. بتلعب وبتغير وبتقطع وبتحذف. اوكي، يعني الحين بوكيمون وصلنا مقطع شوي على الخفيف. مقطع ومزبط ومدبلج ومحسن. يعني ايش بيكون مثلا بيكاتشو بيرقص في النص؟ يعني ما ادري يعني شو ممكن يكون شيء سيء في بوكيمون يعني عشان افهم يعني. راح اعطيك بعض الامثله على اعمال اخرى غير البوكيمون. أوكي. بس في خطا يا عبد الله كانت توقع فيها هاي شركات الدبلجه، وهو عدم الانتباه للفئات العمريه المناسبه لكل عمل. يعني مثلا في اليابان كل فئه عمريه إلها الأنمي الخاص فيها، ما يتابع إلا هذا الأنمي. راح أعطيك إياهم بالتفصيل والأسماء. شونن للمراهقين الذكور. شنو شونن؟ يعني أعمال قادرة فئة المراهقين الذكور إنهم يفهموها ويتابعوها ويحفظوها، ومناسب لعمرهم فقط من 12 ل 18 سنة. يعني هالفئة يسمونها فئة شونن، مراهقين ذكور. بس عفوا ما فهمت يعني، والمراهقات الإناث إلهم برضه اسمهم الشونو. طيب وفوق ال 18 في ورب الكعبة سنن للذكور وجوسي للإناث. رسمي هذول فوق ال 18 سنة. زين تحت ال 12 خلينا نفصلها. كمل فصل. اليابان تتجبر. اسمهم كودومو، وكانوا يوصلوا عندنا احنا على العرب نتابعهم في سبيستون. يعني مثلا سابق ولاحق مثلا هايدي، زي دورو بريمي ريمي هاي تحت ال 12 عادي يشوفون. هذا كودومو رسميا. نعم. المصيبه وين يا عبد الله؟ انه شركات الدبلجه العربيه وهي بتجتهد كانت تجيب هذه الفئات بس ما تفرق بينها. تقوم بدبلجتها كلها او تشتغلها او تحذف وتعمل وتظبط وتقدم لنا اياه، ولا الاصل هو ان يكون هناك تصنيف عمري. شنو العمل البياع عندكم؟ يب اوكي يب ويتعوي قص ما يدري انه في كودو نورومو سفاله فيه. لا يا عبد الله، السفاله بصراحه كان كله ينشال. نعم شاطرين كانوا يعرفوا يشيلوه، بس او اذا كان رئيسي جدا ما في مجال لشيله كان في عندهم خيارات مختلفه. مثلا يا عبد الله كونان المحقق كونان بس كنا نحضر عمرنا 5-6 سنين، في حين هو شونن في دم ما بصير. يعني من 12 لين ل 18. ترى قاعد تثقفني وتثقف متابعين. نعم. حبيت شونن. المفروض ان لا تتابعوا دون ال 12، المفروض ما تتابعوا لانه هو شونن، بس احنا كنا نشوفه يعرضوا لنا اياه لاي سن كان ممكن نشوفه. بس كانوا مثلا في كونان وعليه قس انت كونان كانوا يحرفوا فيه بعض الاشياء ويغيروا فيه بعض الامور. مثلا انا حاحكي لك بعض الاشياء الان. يعني مثلا ران موري كان على اساس في الكرتون العربي هي خطيبه سينشي، صح؟ رسمي هي ليست حقيقه، هذه ليست حقيقه. كانوا ربع. نعم ربع، اصدقاء، بوي فريند وجير فريند وهالشكل. حبايب نعم حبايب رسميا. توغو موري المحقق اللي كان دائما مع كونان على اساس انه تعبان ومريض ونعسان ومرهق. لا ورب الكعبه، على رايك لا كاها. لا كان اي قسم بالله انا متعب جدا وكان انا شارب جدا. نعم. يعني نفس نعم. يغيرون الحوار. نعم. صدناهم الحين. نعم كان شكرا تحدي المعلومات. نعم كان سكران وشارب كثير، اثقل في الشرب. نعم انني متعب كذاب سكران. اي والله بقى. نعم صحيح. زين. وعلى فكره فساتين البنات في كونان، انتم تقولون فساتين، احنا نقول فساتين. فساتين اختلاف لهجات. نعم. لهجات. يعني اي لباسهم كان دائما قصير في كونان. فشو كانت تعمل مثلا شركاتنا العربيه مثل مركز الزهره، كان دائما يلونهم، يقوم بعمليه التلوين. وعلى فكره لو لاحظتوا تابعتوهم على فكره في الانمي العربي ستجد هذا الامر بشكل واضح وجلي تماما. احنا ما لاحظت، انا صراحه ما لاحظت وانا صغير، يمكن ما لاحظت. صغار اجسامنا كانت صغيره. عبد الله مثلا في كونان احنا كنا نشوف انه بعد ما يتم اصطياد المجرم، صح؟ كان يخضع ويجلس ويعترف بالغلط اللي عمله وبالجريمه ويقر بذلك ويندم، يبدي الندم. صحيح؟ رسميا في الانمي الياباني ما كان يفعل ذلك ابدا، وهذا منافي لثقافتنا تماما. فمركز الزهره لما دبلجوا عملوا خلوه يعترف بخطأه رسميا. دبلجوا انه اخذوا له مشاهد وهو بيتكلم فيها، وانه صار يتكلم انه يعترف بخطأه، وهذا غير صحيح. لا انت قاعد تقول شيء كبير ترى. نعم. يعني الدبلجه مش بس موضوع الدبلجه، لا، زرع افكار مختلفه في عقل. عندي سؤال بس يمكن اوهقك فيه. نعم. هل يرجعون للمصدر الاساسي ويوافقون لهم على هالنصوص؟ ابدا ما له دخل، خلاص انا اشتريته ثم الي التصرف، اسمه اخذ بتصرف. صراحه طيبين. نقل بتصرف. هذا في موضوع الاخلاق. اما في موضوع الدم بصراحه فما كانوا يقدروا يغيروا فيه شيء. يعني مثلا هزيم الراعد، صقور الارض، داي الشجاع، القناص مثلا، كله مثلا هذا الدم فيه كنت تشوفه انت بصراحه بشكل واضح في دم ما يقدر، فالولد الصغير يتابع يحضر. طيب نرجع لسؤالنا الان، لماذا العرب لا يقوموا بانتاج مسلسلات انمي ويكتفوا فقط بالدبلجه والترجمه؟ لماذا ما في فلوس؟ في شيء ثاني؟ الموضوع مالي فعلا. ما في مكلف. اوكي مكلف،
وللاسف حكوماتنا لا تدعم هذا الموضوع. مش اليابان من متى شافت انه موضوع يستحق انه يتحول الى ثقافه تغرس وتنتقل خارجيا؟ لا، احنا عندنا حكوماتنا العربيه لا ترى انه الانمي او رسوم الكرتون يستحق ان يصرف عليه لتغيير ثقافه يغير جيل كامل. وبصراحه في بعض الشركات العربيه عبد الله التي تشكر حقيقه اللي عملت واجتهدت وعملت بعض الاعمال الجيده، زي شركه كريزي بيرانا، كوميدي سنترال، خرابيش، MTV. واخر عمل لبناني في 2021 اسمه أليفيا حقق 8 مليون مشاهده على اليوتيوب، لهم الشكر والاحترام والتقدير. بدات محمد، بدات وين القلم؟ وين القلم؟ الاقل اليوم ولا شو اليوم؟ حلوه بالعكس، احنا حلقتنا اليوم جباره وكل المعلومات فوق 7. خذ المعلومه دي مني يا محمد. هات يا عبد الله. هاي من الغرائب، ما يصير يمر اليوم ما اعطيكم معلومه. جيمس ادوارد كندي. ايوه، منتخبهم ضعيف. اصله كندي بس هو جنوب افريقيا. محب وعلى قولتك لاحس لكونان. وما اكثرهم. هاي مو بس شايف كونان، شافه ورجع شافه منذ الصغر. يا الله. الرجل يعني جسد المسلسل بكبره، ركز. ما جسد الشخصيه، جسد المسلسل بكبره، فحب يعني؟ جزء من المسلسل. انا اقول لك كيف يعني. يعني يا ريت احب وتعلق في كونان مثلا وتم يصطاد الاخطاء مثلا، او سينشي مثلا، او بأسوأ الاحوال تقوموري. شفت الجرائم اللي تستوي في كونان؟ ايوه، نفسها طبقها. بس لحظه شوي، لا عشان ما تفهمون غلط. لا هو الرجل كشخصيه هو مش سيء، هو مش شخصيه سيئه، شخص متزن، بس وايد يحب كونان. هو ابدا مو في نيته انه يذبح. لكن الجريمه الاولى صار فيها قتل، الجريمه الثانيه صار فيها قتل. قال يا عمي بكملها قتل. في كم جريمه؟ 8 جرائم. كل هذا متزن؟ وصلها ل8 خلاص. ما هو كان يحب ثم عشق ثم لحس ثم قتل. اسمع خليني اكمل معلومتي. كمل عن جيمس ادوارد. كل المحققين توهقوا مع جيمس ادوارد هذه. منو هاي؟ منو اللي قتل؟ منو اللي سوى؟ لحد ما جاء محقق ايوه وركز وشاف ان جرائم جيمس ادوارد هذه مطابقه مو بقريبه، مطابقه لجرائم اللي تصير في مسلسل كونان. اذا هذا الثاني قطعا عاشق لكونان ومعه. طبعا هم كثر الغبي جيمس ادوارد هذه، بقول جيمس كاميرون. جيمس ادوارد هذه ما حط في باله ان في ناس ممكن يكونون عاشقين لكونان مثله او يمكن اكثر. طيب ففي الجريمه الخامسه كان المحقق يقول حق يعني الرؤساء اللي فوقه في المسؤولين اللي فوقه. نعم، المسؤولين اللي فوقه يقول يا جماعه اللي قاعد يصير مثل كونان. ضحكوا عليك، ايش في استهبل ذي ولا شنو؟ جرائم قتل حقيقيه. المفروض نفكر مليون مره قبل ما يقولها في اجتماع. تخيل فيوم قالها في الاجتماع مثل اللي ضحكوا عليه، فهمت؟ راح تعامل مع صحفيين اقوياء في الجرائم. يعني هو يعلم يقينا انه شخص واحد خلف هذه العمليات. نعم، هذه الجرائم خلفها شخص واحد، وعارف ويقدر انه يسبق لانه عارف تسلسل الجرائم اللي صايره في المسلسل. نعم. راح حق الصحفي وقال له اكتب خبر في الجريده انه كذا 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 عشان الشرطه تعطي اهتمام اكبر شوي وتعطيني وقت في سالفتي. ففعلا يوم الصحفيين بدأوا يكتبون عن الجرائم في الجريده وعن ترابطها في مسلسل كونان، ردوا المسؤولين حق الشخص قالوا له شو الكلام المكتوب؟ قال تعالوا الحين سمعتوني؟ هاي الحلقات. تخيل ليش انا اقول لك عارف شو اللي بيصير؟ لان جيمس ادوارد يعني سوري هو صح انه كان ذكي في جرائمه بس ترى بس شوي غبي ماشي بنفس التسلسل. قال لهم بيسوي كذا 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 وانا شاك مثلا في 3-4 مناطق، فوزعوا الشرطه وكل حاجه. أوكي. وفعلا صادوا جيمس ادوارد وانتهت جرائم جيمس ادوارد. عشان نفس شكله هو مربط. عشان كذي يا محمد، عشان كذي دائما احنا نقول ترى الكرتون ياثر، الناس ما تستوعب هالشيء. والله يا عبد الله ممكن يوصل لمراحل صعبه. والله يا عبد الله الله يعطيك اولاد يعني، بس انت لسه ما صار عندك اولاد لتعرف كميه الرقابه وصعوبتها والتربيه وصعوبتها. والله صح. يعني انا كل ما اشوف الايباد في ايد الاولاد يعني مبسوطين ولكن في نفس الوقت في خوف، في رعب يجري. والله يا عبد الله معلومتك خطيره يعني، بتعرف لو فيها عبره. نعم بصراحه بقدر ارميها على حلقه الجرائم، وفي نفس الوقت هي تجمع ما بين الجرائم والانمي وخطوره الانمي وممكن ان يرتد على سلوك الانسان في حياته. نعم يعني. نعم. وعلى ذلك رسميا 7.4. عبد الله ايش فيني؟ مع هذا الانهار الجميل والشمس المشرقه علينا، انت شخص بتحب انك تتكلم بتصنيفات ماليه، حلو، وايرادات ماليه ودخل فلوس ومطلع فلوس، صح؟ قبل معلومتك ترى طلعت الشمس واحنا الى الان نصور. طيب يا جماعه احنا لا شيء يوقفنا والله، بدانا ليلا والان الدنيا تستاهلون. حلو. جاهز لاقيم لك اعلى 5 انميات في العالم تقييما؟ وراح نبدا من الخامس ثم الرابع ثم الثالث ثم الثالث. احمس نزولا. حبيت اكثر حماسا. نعم. هذا التقييم حسب افضل موقع للتقييم IMDb. متفقين؟ قوي. جميل. ننطلق في المركز الخامس.
رسميا وبتقييم 8.3 من 10 حسب IMDb. إنني أتكلم عن ناروتو. اخيرا صار له ذكر، اختنقت وانا لابسه. والله عطى توب 10 ما عندي مشكله، بس يلا شوفه مزلط انا عليه مليت زهقت. 8.3 لناروتو. نعم رسميا. هذا العمل يا عبد الله الجزء الاول مكون من 220 حلقه، والجزء الثاني من 500 وكسر تقريبا. نتكلم عن اكثر من 750 حلقه تقريبا، تخيل. في المركز الرابع رسميا بتقييم 8.5 من 10 انني اتكلم عن دراغون بول زد. تابعته؟ لا بس عارف انه في كور ونجوم وتجميع كور يعني. في المركز الثالث صاعقة صدمة عاطفية قوية جدا. انا زعلان صدمة يعني شيء تحبه انت. صدمة هذه والله العود اللي كان جنبنا من شوي والله اللي بدنا نمسك راسه. اتاك اون تايتن الهجوم على العمالقة. توب 3 ليش زعلان؟ زحمة ربك خلاص ترى تو بادي، يمكن بعدين الجبهة يروح فوق. 9 من 10 لانه هو 9 صح؟ 9 من 10 تاكيدا لمعلومتك صح. ولكن في المركز الثاني عمل اخر برضه تقييمه 9 من 10 يعني يتشارك يعني يتشارك المركز الثاني مع اتاك اون تايتن. من هذه؟ رسميا مذكرة الموت. ديث نوت تبعا اخيرا رسميا. بالشيء. أما في المركز الأول وبتقييم 9.1 حسب IMDb إنني أتكلم عن فول ميتال الكيمست براذر هود. هو عبارة عن أنمي مكون من 64 حلقة فقط. فكرته تقوم على استعمال الكيمياء بشكل محظور من قبل الأخوين حتى يرجعوا والدتهم من الموت. يستخدمون الكيمياء المحظور. هو الأول. ليش قاعد أربطه مع بريكنج باد؟ هو الأول. شيء بعد محظور. عبد الله أنا وياك مشغولين والله، مشغولين في حياتنا كثير، ولكن لو فضينا حقيقة في أشياء كثير تستحق من المتابعة. تدري اني احب التقييم بشكل عام، لكن انت تدري ان انا انسان على قولتك انزل شنو؟ انزل الناس منازلهم. انزل الناس منازلهم. شو يعني هذا الكلام يعني؟ ابي يزعل الحين، محمد بيزعل مني. محمد انت جبت لي الحين توب 5 صح؟ معلومات انا استمتعت فيها، بس انا قاعد اشوف التعب ورا المعلومه. دخلت IMDb جبت لي توب 5. خليني لو ما دخلت IMDb، ما دخلت. خلاص دخلت جوجل. دورت تعبت يا عبد الله. عبد الله توقف يا محمد. دائما احنا الشباب حتى في المجالس وكذي لما اي حد يجيب طاري الانمي نعم يلا ليش ما تتابعون انمي؟ لا يا اخي طويل يا رجال، مثل رابطينها بالمسلسلات المكسيكيه. وانا قلت لازم اليوم اختمها بالمعلومه هذه. هات. اطول انمي في العالم. يا حبيت سلام. حبيت طبعا حبيت والله. تتذكر بحلقه المسلسلات يوم انت جبرت وقلت لي عن اطول مسلسل؟ ورب الكعبه لا انسى. حتى الى اليوم اتذكر ليش؟ لانه هو الثمنيل مالنا. انا اليوم جايب لك اطول انمي في العالم كعدد حلقه. البعض يعتقد انه مسلسل عائله سيمبسون الصفر، عرفته؟ اجسامهم صفراء. صح. الناس تعتبره او على بالهم يمكن ان عائله سيمبسون هو اطول مسلسل، صح؟ بس في امريكا، هناك في اليونايتد في امريكا هو اطول مسلسل رسميا. نعم. عائله سيمبسون تقريبا صار لها 30 عام، يا الله، فوق ال 700 حلقه، ولكن اطول انمي في تاريخ الانميات كلها منذ خلق الله سيدنا ادم عليه السلام. قبل في تاريخ الانميات كلها. لا افضل كملها، الله يرضى عنك، كملها خلينا نكون مبسوطين. منذ خلق الله سيدنا ادم عليه السلام قبل 33,000 عام. انمي اسمه سازاي سان. اذا ما خاب ظني سان يعني سيد بالياباني. صحح لي يا صح ورب الكعبه القوي. ارفع ايدي رسمي. يعني اختصرتها. نعم. الانمي ياباني. سيمبسون اللي يعتبر كرتون 700 وشوي حلقه. اوكي هاي كم؟ هذا كم؟ اذا ون بيس كم تقريبا؟ يعتبروه من الاطول وتعدى 1000 حلقه. ايه؟ بدي ابالغ 1500 حلقه رسميا. سلم عليه وزيدهم 1000. 2500 حلقه. يا عفو الله، من متى بادئ هذا؟ من متى بدأ هذا؟ اولا المسلسل يبث كل احد. حلو. اي من سنة 1969. يا عفو الله، لما امريكا نزلت على القمر نيل ارمسترونج، لما نادي السد استوى. صح والله، وتأسس نادي السد 69 دون انقطاع. لا انقطع مرتين، هو انقطع مرتين، لكن انتم ماشي عاد هذه بعد تمسكها انت. 500 حلقة يا هلا. بدي اعرف ليش وقف مرتين. وقف المرة الأولى في سنة 75 بسبب أزمة النفط العالمية. يا الله شو بدك مثقف. والثاني في سنة بصدمك شوي. المفروض انك متوقعها انت عايشها الحين. نعم 2020 بسبب كورونا. لا اله الا الله. بدون هالازمتين ايوه هو مش موقف. اليابانيين صار عندهم نفس الطقس، يعني تعرف اللي يعني طقوس. نعم يعني احنا مباريات السبت الاحد مباريات دوريات. هم ايش؟ كل احد لازم سازايزان. سازايزان لازم كل احد. لا هذا اجيال، الجد ثم الاب ثم الابناء. تخيل
يا الله. اي عايشين مع طب قول لي سيزاي شو فكرته، شو قصته، شو بيعمل سيزاي؟ هو مسلسل يعني يتكلم عن الحياه اليوميه للعائلات اليابانيه، يعني فعلا ثقافه يعني إشي من واقع حياة الناس، ولذلك الناس بالضبط. حابينه ويعيش للأبد. نعم. البطله سيزاي عمرها يعني في 1969 بلش المسلسل، هي يلا على قولتك بدنا نحضره بدنا نحضره زين. حضرته صح. سيزاي هذه البطله في المسلسل عمرها كم؟ 24 سنه. اليوم قلت لك المسلسل ينعرض صح كل احد. المفروض الآن أحفادها كم عمرها في المسلسل جدة كبيرة عملاقة منتهية. عمرها 24 سنة. ايش؟ شو كيف محمد؟ احداث القصة الى الان تدور في هذيك السنة. ما بيصير يا عبد الله، لانه الجد حضر والاولاد حضروا والابناء، ما بصير هذا الكلام. لا شو ما يصير يعني. اعطيك مثال عشان اوضح لك. ممكن ترى انت قاعد بالك مش مسلسل حقيقي، هو مسلسل انمي صح ولا لا؟ صح. الحين كونان مثلا كمثال سريع. صحيح كونان عن جد صحيح. مثلا من 96 لليوم. من متى ولا قصير؟ عن جد من خلاص من انت بتكبر. عن جد من 96 لليوم صغير. مثلا بيكاتشو يعني كبر مثلا صار هالكبر. عبد الله انا حبيت المعلومه. الله يجزاك لطيفه وجميله ومتفاعلين فيها سيزاي نعم. حلوه انه لطيفة. بخليك انا انت الان خليتني بدي اروح ابحث عن سيزاي. اي واحد تابعنا الان مثلا وهو بيتابع البرنامج، لان في ناس بتتفاعل مع البرنامج بشكل مباشر، هم بيسمعوا المعلومات بيبحثوا عنها، بده يروح يقرا او يبحث عن سيزاي سان. صحيح. ف الله يجزاك خير ومشكور، واختم الحلقه دام اعطيتني هالتصنيف بعد كل هالتعب. وانتهت يا جماعه حلقه جنون وعظمتها، حلقه من عالم الانمي. كان لازم نحط عليها صح يا عبد الله، كان لازم نخلص عالم الانمي نحط عليه صح. والسؤال الان، من الذي فاز في التقييم في حلقه اليوم يا جماعه؟ بسم الله الرحمن الرحيم. اعلن يا عز الدين. عبد الله الغافري. اوفا يا مبروك يا عبد الساهل. غافري. حلقه الانمي رسميا فاز بها عبد الله. يصفوا يا جماعه التيم كله يا اخوان سلام. وبهذا يا جماعه بنكون وصلنا لنهايه هذه الحلقه اللي انتم طلبتوها، حلقه انمي. اتمنى نكون وفقنا في طرحها وعجبتكم. وطبعا عالم الانمي عالم كبير طبعا، بس انا بصراحه فكرتي الاساسيه والرئيسيه من هذه الحلقه هي مش موجهه لمحبي الانمي، لانكم اصلا بتحبوا الانمي صحيح. ومثقفين فيه اكثر مني ومن عبد الله. الفكره بدي احاول اثقف نوع اخر من البشر اللي ما بيعرفوا او ما بيحبوا او فاهمين عنه فكره خطا. يسمعون خفايا اسرار الانمي. اتمنى بهذه المعلومات اللي طرحناها ان نكون وصلنا صوره حلوه. شنو الكذبه اللي انا قلتها اليوم؟ طبعا صار واضح معاكم، اللي يخسر في الحجر وراء مقص هو اللي يقول الكذبه. أنا ماليش دخل نعم يا كانت جماعة. عندي، اكتبها عندي على الانستغرام. ارجوك لا تكتبها لا في الدايركت مسج ولا في الايميل ولا في الواتساب، لا ابيها بس في البوست اللي على الانستغرام اللي يخص هذه الحلقه. لا تنسون تشاركون فيها هاشتاج تحدي المعلومات على تويتر. تابعونا يا جماعه في حساباتنا الشخصيه، وهذا برنامج تحدي المعلومات الحلقه الاولى الموسم الثالث. نراكم على خير. سلام.